पैगाम मदीने से, पैगाम मदीने से सरकार बुलाते हैं एक सुनाना बुलाते सरकारे बनाते हैं اوكي يلا يلا محمد تعال يا عبد الله. يقول لي بتبقى حرق يا شيخ حرق. هذا كم سيد كذا يا شيخ حجي حرك يا زول اشر هناك سيسر له. لا في خلف العمود بالله يا اخوان حجي اسهل طريقه زاير اسهل طريقه زاير اسهل طريقه